السلام عليكم مشاهدين ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير داخل المغرب وخارج المغرب وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. ايوا الحباب ديالي، انا رجعت لكم فيديو جديد ونهار جديد. نتمنى ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو في صحة جيدة يا رب العالمين. وقبل ما ندوز نبدا معكم الفيديو، كنرحب بجميع المتابعين اللي دخلوا عندي جداد القناة ديالي، كنقول لكم مرحبا والف مرحبا عند اختكم عبيده. نتمنى ان شاء الله تجي خفيفة على قلبكم، ونتمنى ان شاء الله يعجبوكم الفيديوهات ديال المتابعين ديالي. ايوا هنايا، ايوا المهم جيت ندير شوية الغداء، قلت علاش لا ما نشاركش معكم ونطلع لكم المتابعين ديالي. ايوا صافي، اليوم بغيت ندير شوية ديال العدس، الصراحة بزاف اللي ما كليناش ملي كانوا هنايا الوالدين ديالي. ايوا صافي، وجدت هنايا كلشي. المهم دائما كنشارك معكم حتى في هذه القناة العديسه ديالي، الصراحة كتجي بنينه ولذيذه. ايوا صافي، حتى اليوم قلت نشارك معكم داكشي اللي كاين. المهم شنو درنا في النهار ديالنا، ضروري نشاركوا معكم المتتبعين ديالي داكشي اللي كاين. ايوا صافي، المهم اليوم بغيت ندير معاه شوية ديال الخيزو، الصراحة كيجي فيه لذيذ هكا زوين. علاش انا اليوم، علاش درت اليوم؟ الانسان المتتبعين ديالي ما عارفينش علاش، نقول لكم علاش. لحقاش حنايا راكم عارفين كنمشيو غير بالزيار، كنمشيو غير بالزيار والعصا. صافي اليوم لقيت فيا الدوخه. المهم الدوخه ماشي غير اليوم وصافي، لا راهي فيا دابا شي 4 ايام. نقول لكم واحد الدوخه، المهم ملي كنوض كتشدني الدوخه، فوقاش ما نعست هكا كنوض المهم كتشدني الدوخه، سبحان الله العظيم ما عرفت علاش. ايوا صافي، المهم شربت واحد الكنينه، شربت والو. ايوا صافي جاتني البال، قلت له ارا ندير اليوم العدس. العدس فيه الحديد، الحباب ديالكم عارفين هو مزيان هكا فقر الدم واللي هاودلو. المهم الحديد هو زوين الصراحة. كيقولوا لك على الاقل بعدا ناكلوه مرة ولا جوج مرات في السيمانه، ولكن انا بعدا كنهضر على راس المتتبعين ديالي، ما كنديروش بزاف، كنتعطل، كنديرو مرة نقول لكم في شهر ولا مرة في شهرين. المهم سبحان الله العظيم دائما انا كنقول لكم ولادي كيعجبهم داكشي ديال المهم داكشي العمارة، داكشي ديال الاخر كراطانات ولا المهم الكاميله. المهم محمد عنده مع الاخر مع اللوبيه، كتعجب له اللوبيه، ولكن العدس ماشي بزاف. وقلت اليوم ندير غير قليل، كما قلت لكم حنايا كنمشيو غير بالزيار ولا بالهراوه. نضحكم شوية والله العظيم حتى حسيت راسي صافي. شنو غنقول لكم، بدات كتجيني الدوخه، قلت له قيله فقر الدم باغي واقيلا يجي عندي عاود يضيف عندي ياك. قلت نوضي عاودي كاع ديري شوية د العدس، وهاد العدس ماشي غادي نديرو بوحدو، لا سيده محمد درت معاه المرافقة ديالو باش يجيو متوازنين يكملوا الباربه. ها هي المتبعة ديالي درت معاها الباربه. المهم هاد الباربه قشرتها، ما بغيتش نديرها بالقشره ديالها لحقاش محتاجه داك الماء حتى هو ما يضيعش. غادي ندير به العصير ديال البنان. اللي ما مجربش هكا الماء ديال الباربه يدير به عصير، ما جرب والو المتابعين ديالي مع البنان، ولكن تزيدوا معاه واحد trousseau هكا ولا واحد الطرف ديال الباربه، صراحة كيجي واحد العصير زوين وخاطر. وانا ملي كنديرو ما كنديرش مع السكر، كيجي واحد العصير المتابعين ديالي. قلت لها زعما اليوم اختكم عبيد نوضه زعما نرجع فقر الدم ديالي باش يكون نيشان، ونرجع الحديد ديالي. عاد باقي لي واحد الحاجة باش نكمل نيشان، السردين مشوية. هو الصراحة كيصلح بزاف الفقر الدم والاخر vitamine D، الصراحة زوين. ملي كان با هنايا الصراحة كنا مرة كنديروه، كنشويه في السطح. المهم واخا ما كيعجبنيش نقول لكم انا كيعجبني ماشي ما كيعجبنيش، كيعجبني، ولكن ما كناكلش منه بزاف. ولكن ملي كنعرف فيه هكا الاخر هكا فيه فيتامين كينفعنا الجسم ديالنا كناكلو. كندير عليه هكا الحامض، كيعجبني ندير عليه الحامض كناكلو، كنكثر منه صراحة هو زوينة. ايوا داكشي خصني السردين، كنت باغا نمشي نجيبو ولكن عجزت المتابعين ديالي، قلت لهم لا معليش عابده خلي عليك اليوم ديري هادشي حتى مرة اخرى ان شاء الله، ونجيبو السردين ان شاء الله ونديروه في السطح. ايوا صافي هنايا جبت هاد الكوكوت كنت دايرة في داك البربه، يلا سلقتها دابا حيدتها وغسلتها. صافي جبت هاد الحكاكه غادي نحك هاد البصله. المهم انا البصله كتعجبني هكا محكوكه، اللي كتعجب له هكا طروفات يقطعها صغيرة مربعات ويزيدها. انا اللوبيه والعدسه المتابعين ديالي كيعجبوني ناكلهم، ما نلقاش فيهم شي طرف ديال. ديال هكا ديال البصله ولا المطيشه. ايوا صافي، المهم هضرت معكم بزاف وسمحوا لي. ايوا كيعجبني نهضر معكم المتابعين ديالي ونطلع عليكم وقبلوا على اختكم عابده. ايوا صافي، نحكي دابا البصله ومطيشه والثومه، اني معاكم. ايوا صافي، انا المتابعين ديالي حكيت داك البصله ومطيشه وحكيت واحد ثلاثة الحبات ديال الثومه ولا السنينات، قزبور. هنايا ما عنديش المعكنوس، ماشي مشكل. صافي، هنايا بغيت ندير فيه واحد هكا ديال خيزو ولا جزر. حنايا كنديروا فيه حتى القرعة الحمراء، ولكن ما عنديش القرعة الحمراء. الصراحة كتجي فيه بنينه، كتعطي واحد المذاق حلو، كيجي واحد العديسه، شنو غنقول لكم، ما شاء الله. ولكن ما عنديش القرعة الحمراء، ماشي مشكل. درت هنايا واحد، كنت درت جوج خيزويات، وحده داها ليا محمد، درت هنايا غير وحده. صافي، دابا نزيد هاد العدس. درت هنايا جوج كيسان اللي درت بلا عبار. صافي، نقيتو، غسلتو، فزقتو في هاد الكاسرونه باش ما تحيدلوش القشره. صافي، غادي نزيدو دابا، نزيدو العطريه باش المهم نديرو نزيدو المرقه ديالو. صافي، غادي نردو ان شاء الله. صافي، العطريه ديالنا الحباب ديالي العاديه، الملحة المهم على حسب الذوق، سكينجبير. المهم انا ما كنكثرش فيه بزاف ديال العطريه، كيعجبني المهم ما يجيش فيه بزاف ديال العطريه باش كناكل كنحس بالعدس. صافي، شوية ديال الابزار حتى هو، خرقوم، سنين عمرنا يخرقوم، وشوية ديال التحميره. صافي، القزبر ما عنديش، تقضى ليا حبوب مطحون، خصني نخرج ونمشي نطحنو. خرجت مسيتو. صافي، المتابعين ديالكم عارفين بلا شحال غيفكر. صافي، كما قلت لكم التحميره. وهنايا ندير الزيت بلديه، راكم عارفين القطاني كيمشي معها الزيت بلديه. صافي، شوية ديال الزيت لوسيور. كثرت الزيت بلديه اللي كثرت. صافي، لحقاش عندي هنايا غير قليل وصافي، ماشي بزاف. صافي، هنايا غادي نمرق، ندير له القانون ديالو ولا المهم المقدار ديالو. صافي، داكشي اللي كاين. بسم الله. صافي المتبعين ديالي، ما غاديش نكثر له لحقاش كنبلع عليه الكوكوت. انا القطاني سواء العدس ولا اللوبيا ولا البصاره كيعجبني الكوكوت، الا ما كايناش الكوكوت سبحان الله العظيم ما عرفت علاش. صافي، دابا نبلع عليه الكوكوت ونخلي العدس ديالي يطيب. نزيد له شوية المرقه غير قليل. صافي، العدس ديالنا حيدناه من الطريق. صافي، كما قلت لكم عفوا، انا كنبلع الكوكوت. صافي، ندير داك الماء ديال الاخر سميتو حتى يبرد، عاد ندير به العصير. واش ماشي عوين؟ كيبان ليا سطح فيها العوين ياك. صافي، الشميشه مشات هكا محمد. دابا هنايا الظل، عاود ريشتو ليا هاد بلاصة. هوا ياوا، شتو المتابعين ديالي، شتو عاود ريشو ليا هاد البلاصة. سخرت هنايا محمد، قلت له سير جيب ليا الاخر واحد الصينية ديال الفران، ريش ليا كلشي. شتو هذا هو المشكل ديال ولادي، ملي كيجيو يهزوا ليا الحاجة كيضيعوا كلشي. صافي، انا كيعجبني دابا كنقول اي حاجة هزيتها ولا اي حاجة جبتها صافي بنادم الاخر ردوها لبلاصتها. شتو قبيلة ساره قالت لك جيب لي داك الاخر السيربيته اللي قالت لك جيب لي، ها هي وحده. شتو يا ودي يا ودي، هذه ساره اللي طلعتها والله العظيم. صافي، كيعجبني ملي نطلع هكا نلقى كلشي مستف. ودابا نمشي ندير اخر. زيد محمد خرج. صافي، الدعوة هنايا نقية تبارك الله ما شاء الله، كلشي مجموع الربوش. ايوا شنو غنقول لكم المتابعين ديالي، واحد العوين هنايا ما شاء الله. صافي، الشميشه مشات صافي من هنايا. يلا نمشيو. قبيلة كنسمع شي حاجة كتضرب، هاد الباب اللي كتضرب هكاك محمد. صافي، نحط هاد الطبلة المهم باش ندير الكسوة الاخر في المصبانه. عجبني نحط هادي باش نختار عليها هكا الكسوة. كما قلت لكم الدار ديالي ما نقدرش هكا ندير في الارض. بسم الله. حتى هادو اللي مصبنين غادي نجمعهم دابا باش نمشيو نطويهم باش ما يتجمعوش علينا. ودابا عاود نشوف شنو غندير، واش ندير الكولورات ولا ندير الكحل. هاد الاخر هاد بوشاوي المتابعين ديالي ما عرف منين كيجي. نشوف المهم اللي كتير نديرهم، الا كان كحل كتير نديرو، كان سميتو الالوان هكا المهم ما كيطلقوش نديرهم. والله الا بوشرويط عرف منين كيجي كاع، يعيا ما نصبنو يعيا ما نجمعو، ولكن سبحان الله. صافي واخيلا الالوان اللي الاخر هادو كاملين ما كيتحيدوش ولا ما كيطلقوش. الكحل كنديرو بوحدو، هي داكشي اللي كاين. قلت الارا بعدا نديرها دابا، هادي ما نديرهاش دابا، هادي بيز اخر حتى نجمع البويض باش ندير لهم جافيل. صافي. واحد المرة ما شكون اللي قال لي في التعليق علاش كديري عبيده جافيل في الاخر في المصبانه. انا كندير المتتبعين ديالي على حساب الكسوة البيضاء ضروري خصهم جافيل ضروري. المهم كندير اللي خياي انا ما كطرى ليها والو. صافي المهم راني نجمع داك الفوطات اللي عندي لتحت كاملين. صافي وندير مصبانه بيضاء. صافي صافي نديرهم هكا في المصبانه ونشعل ليها ونحيدها عليا. صافي ملي كنديرو هكا شي شغل كنحيدو والله العظيم الا حنايا العيال كنرتاحوا. المتابعين ديالي واش كاينه ولا ما كايناش؟ اخواتاتي واش عندي الحق ولا ما عنديش؟ الصراحة ملي كتبقى عاد المصبانه كيبقى الشغل تسيق وداك الشيء والله ما كنرتاحوا حتى كنحيدو علينا داك الشيء، عاد كنوليو شوية هكا مزيانين كنرتاحوا الصراحة. صافي نشعل ليها. صافي ما ندير ليهاش بزاف لحقاش ما موسخينش، غير عرق لحد العرق وصافي داكشي اللي كاين. شي بحال الاخر ملي كيكون هكا حاجة بيضة ولا. صافي ندير الصابون. بسم الله. نشعل بعدا الماكينة يهود الماء. محمد سير لهي تما واحد الكاس د بلاستيك فين كنجمع الكيسان جيبوا ليا باش نعبر به الصابون. سير. لا صافي هذا الكاس نبقى نخليه هنايا. صافي ها الماكينة كما قلت لكم حيدتها تبارك الله ما شاء الله. هاد العديسه تعطات منها واحد الريحة المتبع ديالي لذيذة وبنينه. صافي هادو غادي نجمعهم. صافي هادو ناشفين ولا يابسين، غادي نهودهم باش نطويهم باش ما يبقاوليش تما. دابا الا ما طويتهاش تبقى تما. صافي هادي وحده عاود هي هذيك ملي غتنشف عاود صافي غيبقاو يتجمعوا عليا تما يتراكموا المتابعين ديالي. لا وجمعت ديك السبردينه د ساره وكلشي حتى تعدلهم راهم تما درتهم تما في البانيو. ايوا هذا ما كان. صافي هاد الشيء كنجمعها لا ما نخليها لحقاش غادي نشر على برا باش يبسوا دغيا ولا ينشفوا ولا. المهم بحال بحال. وداك كما قلت لكم داك السبيبطات راهم تما. صافي هيا انا شغلي كملتو. صافي ملي غتجي تسالي نطلع صافي ندير لها شوية د الصابون هذا ديك. المهم ديك يكون هكا فيه داك الريحة زوينة. صافي حيدنا الشغيلات ديالنا. لا محمد نحاول نهودو. ايوا المتبعين ديالي قبلوا عليا وصافي داكشي اللي كندير كنشاركو معكم داكشي اللي كاين. الصراحة هنايا الجليسه في السطح دابا العوين والله العظيم ما تسخاو من هنايا، والله تقول دير هنايا واحد بونجا هكا ونتكا في هاد العوين، ولكن باقي عندي الشغل لتحت نمشي. راكم عارفين عاد كندير الغدا اليوم. الصراحة تعطلت ما درتش الغدا، دابا راه هي 3 عاد كندير الغدا. تعطلت اليوم يلها محمد زيت لحقاش ماشي كنتعطل المتابعين ديالي ما كنفطروش بكري. ملي كنوض ماشي غير كنوض انا كنوجد الفطور direct، لا انا ملي كينوضوا ولادي عاد بنادم كندوشو بنادم كيجلسوا شوية كيقول لك ما عندناش الغرض باش نفطروا، كنعطلوا صافي على داك الشيء عاود كنتعطلوا على الاخر. ايوا ملي غترجع المدرسة طلعوا علينا الامهات خصنا بكري الغدا ياك محمد. ايوا يلا بسم الله. ايوا صافي انا المتتبعين ديالي محمد مشى جاب الخبز ها هو رجع. ايوا صافي دابا العدس ديالها هو طايب تبارك الله ما شاء الله جا بنين. ايوا صافي، هنايا درت شوية ديال الشلاضه، درت بصله ومطيشه والخيار، وقطعت معاها هكا فلفله خضراء حلوه. الصراحة كتجي بنينه هكا. اللي ما جربش شي فلفله، ها هذا ماشي مشكل، خليه تما فيه معلقه، ماشي مشكل. محمد، اللي ما مجرب شي هكا الاخر سميتو فلفله تكون هكا رقيقه في الشلاضه، ما جرب والو. الصراحة كتجي زوينة وكتجي بنينه هكاك. صافي، درت ليها شوية الزويته، شوية ديال الخل، شوية ديال الملحه، داكشي اللي كاين. وهنايا قطعت شوية ديال البطيخ، كنت باغية نقطع هذه هزيتها، ولكن صافي لقيتها عندي تما نص في الثلاجه، قلت البركة ناكلو غير هذا بركه. ايوا صافي، هنايا غسلت شوية ديال العنب حتى هو. ايوا هذه هي الغديوه ديالي المتواضعة على حسب ديالي، نتمنى ان شاء الله تقبلوا عليا كما العاده. ما كنبغيش نغسل بزاف ديال العنب، كيبقى تما هكا. محمد، بسم الله. والهادي كنغسل غير داكشي اللي غادي ناكلو. صافي، راكم عارفين حاجة ملي كتغسل كتبقى، المهم كتضيع. ايوا صافي، دابا بسم الله غادي نعمر العدس ديالي. تبارك الله ما شاء الله، كما قلت لكم جا خاطر وطايب وبنين. المهم انا كيعجبني كنخليه هكا شوية خفيف جاري باش كناكلو هكا بمعلقات، ما كيعجبنيش العدس ملي كيجي هكا المهم ما فيش المرقه. شوفوا تبارك الله ما شاء الله، نقرب لكم دابا بوص غير المتابعين ديالي قبلوا عليا. وصافي، شفتوا داك خيزو فيه حتى هو. كما قلت لكم انا ما كنكثرش فيه بزاف ديال العطريه باش كيجي فيه واحد البنه ديال العدس ما شاء الله. صافي، داختو دابا ساره قالت لي ماما بنين، قلت لها صحابك العدس ماشي زوين، قلت لها لا بنين العدس. كما قلت لكم خصو واحد شوية ديال السردين، لو كان السردين واه الحباب ديالي تبارك الله ما شاء الله. المهم ما درت شي بزاف، درت غير خليوه صافي داكشي اللي غناكلو ناكلوها محمد بمعلقات الصراحه. نعم، راني عارفه انت الماكلة كتعجبك سخونه، درتي بحال بوسكار كلشي سخون. الحاجة اللي كتكون معمره سعدات كمحمد. صافي، نهز هكا معلقات، عندنا هي معلقات شي كبارين، هاد الماركة زوينة. صافي، ودابا نهزو نمشيو نتغداو المتبعين ديالي، وحتى نتوما بالصحة والراحة غداكم. لا صافي، نزل الطبلة. يلا ساره، صافي جبتي الخبز. بسم الله. يلا ساره جلسوا تغداو. ونهز البطيخ ديالي ونجلسوا نتغداو، وحتى نتوما بالصحة والراحة المتابعين ديالي. اللي دار شي حاجة بصحته وراحته، حتى نتوما. انا كيعجبني ناكل الاخر داك المواس، كيعجبني ناكل البطيخ هكا ملي كيكون عندي الموس. صافي يلا الله. ايوا المتتبعين ديالي، دابا نجلسوا نتغداو، حتى نتوما بالصحة والراحة غداكم. اللي درتوه بصحتكم وراحتكم. ما تنساونيش بداك les likes وال partage والتعليق فضلا وليس امرا كما العادة. دابا نبدا هاد العديس نرد عليكم. شفتوا تبارك الله ما شاء الله كتجي المرقه ديالها هكا خاطره. بسم الله ما شاء الله. ايوا انا الحباب ديالي نقول لكم سلامه الى فيديو اخر ان شاء الله، ومع السلامة.